قال بيقول لك المثل: لا تكون مثل البندورة الكل يعصر فيك، كون مثل البصل واعمي كل اللي حواليك. المقصود إنه ما تكون طيب زيادة عن اللزوم، أو تكون لين لدرجة إنه الناس تعصرك وتستغل طيبتك، يعني ياخدوا اللي بدهم إياه منك بدون ما يحترموك أو يقدروا مشاعرك. خليك قوي وقد حالك والناس تحسب لك حساب. الطيب بصير بندورة بيد الكل، بس القوي مثل البصل الكل بيحسب له حساب. الناس على قد ما بتعطيهم بيعطوك، وإذا زدت بيستغلوك. الناس إذا شافوك طيب زيادة عن اللزوم بيطلعوا على كتافك، واللي بيعطي كتير بينفهم غلط عند أغلب الناس. الناس إذا أعطيتهم كتير ومديت لهم إيدك وكنت كريم معاهم بيستغلوك، وبيفهموا إنه عطائك إلهم غباء وهبل. المشكلة يا جماعة مو بالطيبة، مو بطيبة القلب، المشكلة إنه أنت ما بتحط حدود لهالشي. أنت لما بتسكت عن حقك وبتتنازل وبتقول ماشي وأنت من جواك مو راضي، فأنت عم تعطيهم مفتاح يستغلوا طيبتك. إذا ما حطيت حد لهالشي رح تصير بنك مشاعر ومخزن خدمات. خليك طيب بس خليك واعي، ولا تخلي طيبتك تكون السبب بوجعك وبعدين تندم.